نعم حسين، ارتفعت حصيلة الشهداء منذ منتصف الليل حتى هذه اللحظة في عموم قطاع غزة إلى 43 شهيدا بينهم نساء وأطفال، وعشرات الإصابات وصلوا إلى مستشفيات قطاع غزة جراء سلسلة من الغارات الإسرائيلية الجوية والقصف المدفعي وإطلاق النار الذي طال مناطق واسعة من محافظات قطاع غزة الخمس. في مدينة غزة في المناطق الغربية تحديدا، الزوارق الحربية الإسرائيلية فتحت أسلحة رشاشات الثقيلة صوب الصيادين العاملين في المناطق الشمالية الغربية لمدينة غزة. هذا أدى لاستشهاد صياد وأصابة آخرين نقلوا إلى مستشفى الشفاء في المناطق الغربية. في شارع الصحابة في حي الدرج وسط مدينة غزة، طائرة استطلاع إسرائيلية استهدفت تجمعا للفلسطينيين، هذا أدى لاستشهاد 2 من الفلسطينيين وجرح آخرين. في ذات الحي أيضا حسين استهدفت طائرة مسيرة إسرائيلية تجمع آخر للفلسطينيين في محيط الشعبية في هذا الحي، أدى إلى استشهاد 4 من الفلسطينيين وجرح آخرين نقلوا إلى المستشفى الكويتي في وسط المدينة تحديدا في مفترق السرايا وسط المدينة. أيضا في حي الزيتون طائرة إسرائيلية مسيرة صباح هذا اليوم فتحت أسلحة رشاشاتها الثقيلة وآليات الاحتلال الإسرائيلي صوب منازل المواطنين في أحياء الزيتون والتفاح والشجاعية. هذا أدى لاستشهاد مواطن من عائلة عابد في شارع كشكو بحي الزيتون جراء الاستهدافات الإسرائيلية المتواصلة. أيضا منذ قليل انفجار جسم مشبوه في مجموعة من المواطنين تحديدا الأطفال الذين كانوا يتواجدون في منطقة الفاخورة في مخيم جباليا شمال قطاع غزة. هذا أدى إلى إصابة 3 من الأطفال على الأقل، نقلوا إلى المستشفى الأندونيسي في مدينة غزة. القصف المدفعي استهدف البوابة الرئيسية، بوابة المدخل الرئيسي لبلدة بيت حانون، هذا أدى إلى تسجيل عدد من الإصابات في صفوف المواطنين، وشهيد واحد على الأقل نقل من تلك المنطقة إلى المستشفى الأندونيسي في شمالي القطاع. فيما لا زالت الطائرات المسيرة والطائرات الحربية والمدفعية الإسرائيلية طيب استهدافها لمناطق واسعة من مدينة غزة وشمالي القطاع. طيب نعم تامر، حسين. على مستوى وتيرة العدوان الإسرائيلي على قطاع غزة، هل لاحظت خلال الساعات القليلة الماضية أن الاحتلال الإسرائيلي بدأ بالفعل يكثف من عدوانه، لا سيما بعد إعلانه أنه سيوسع من عملياته العسكرية في غزة؟ في الحقيقة حسين، يعني شاهدنا خلال الليلة الماضية كثافة بالغارات الإسرائيلية. خلال ال3 أيام الماضية شاهدنا توسيع للغارات الإسرائيلية التي تستهدف منازل مأهولة في السكان، كما جرى في حي الشجاعية شارع نظير الليلة الماضية في وقت متأخر من الليل. استهدفت الطائرات الحربية منزلا يعود لأحدى العائلات في تلك المنطقة، هذا أدى إلى استشهاد 9 من الفلسطينيين وجرح آخرين نقلوا إلى المستشفى صباح هذا اليوم من الطواقم الطبية. أيضا شاهدنا هناك حركة ملحوظة للآليات العسكرية على طول المناطق الشرقية لمدينة غزة، يتزامن ذلك مع قصف مدفعي وإطلاق نار كثيف من قوات الاحتلال والطائرات المسيرة. أيضا كانت هناك تفخيخ لإحدى المناطق في منطقة الشيماء في مشروع بيت لاهية تحديدا في أقصى شمال قطاع غزة. الليلة الماضية كانت هناك قوات إسرائيلية قد وضعت روبوت متفجر في تلك المنطقة، وقبل نحو ساعة من الآن فجرت قوات الاحتلال الإسرائيلي هذا الروبوت في مربع سكني في تلك المنطقة التي أصبحت شبه ممسوحة بشكل كامل جراء القصف الإسرائيلي. سبق هذا الانفجار من قوات الاحتلال الإسرائيلي من خلال وضع صناديق وروبوتات متفجرة تحمل أطنان كبيرة من المتفجرات في ذات المناطق الشمالية. أيضا بالأمس كان هناك انفجار أحد الروبوتات، واليوم تقوم قوات الاحتلال الإسرائيلي باستهداف ثاني وتفجير روبوت ثاني، وبالتالي أصبحنا نسجل بشكل يومي وخلال ال24 ساعة الماضية أعداد شهداء كثر تصل إلى مستشفيات قطاع غزة، والعشرات من الإصابات بجروح وصفت ما بين الخطرة والمتوسطة. نتحدث خلال ال24 ساعة الماضية أكثر من 45 شهيدا فقط في مدينة غزة وشمال القطاع، وكذلك هناك رقم
مشابه في المحافظة الوسطى وخان يونس في ظل الحديث عن استمرارية الغارات الإسرائيلية على كافة المناطق في قطاع غزة. أيضا حسين، تعلم أن إسرائيل منذ شهرين تغلق معبر كرم أبو سالم وتمنع إدخال المساعدات الإنسانية والغذائية والصحية إلى محافظات قطاع غزة، وهذا أدى إلى استشهاد عدد من الفلسطينيين الرضع والصغار كما جرى صباح هذا اليوم في مستشفى الرنتيسي في حي النصر، حيث استشهدت طفلة صغيرة نتيجة نقص التغذية وسوء التغذية. وهناك تحذيرات أممية ومنظمة الغذاء العالمي والأونروا في حال عدم سماح إسرائيل بإدخال المساعدات الإنسانية والغذائية إلى الفلسطينيين، هذا سيهدد قرابة 60 إلى 65 ألف فلسطيني من الأطفال هم بأمس الحاجة إلى الدعم والغذاء. وهناك ننوه أن القصف الشديد الذي كان في المناطق الشرقية لحي الشجاعية والتفاح هذا للأسف أدى مجددا إلى تدمير خط المكاروت الذي يغذي مساحات واسعة من الفلسطينيين من مدينة غزة تحديدا بالمياه الصالحة للاستخدام، وبالتالي هناك شح كبير في المياه الصالحة للاستخدام ومعاناة لدى مئات آلاف الفلسطينيين الذين يتواجدون في مراكز الإيواء ومخيمات الإيواء في المناطق الغربية ووسط المدينة، وهذا يفاقم من الوضع الإنساني والتأثيرات حول إغلاق المخابز منذ أكثر من 3 أسابيع، هذا منذ أكثر من شهرين تقريبا. هذا أدى إلى ارتفاع في أسعار المواد الغذائية وعدم استطاعة الأسر الفلسطينية في قطاع غزة الحصول على أي من المساعدات للأسف.